السلام عليكم. في هذه القناة إن شاء الله غادي نقدموا نقاشات ساخنة. اسم البرنامج هو هذا. غادي نبداو نقدموا مواضيع في علم النفس والمواضيع اللي محرجة وكتهم يعني المجتمع والناس، وغادي تكون الوسيطة ديالكم هاد الشابة السيدة أمل هي اللي غتطرح الأسئلة في بلاصتكم. كلكم طرحوا نتوما الأسئلة في الوصف والتعاليق. أنا أمل، وأنا اللي غادي نكون الوسيطة ديالكم بين الأستاذ، وأنا اللي غادي نطرح عليه الأسئلة اللي طبعا اللي نتوما اللي غتطرحوها في التعاليق وبعدين تخلوها في الوصف باش إن شاء الله نستفدو جميع. وغتكون نقاشات يعني ساخنة واللي غتكون كتعطي يعني بزاف ديال المعلومات في علم النفس اللي بزاف ديال الناس ما كيعرفوهاش. ونتمناو التوفيق في هذا البرنامج، ولكن دعمونا في الاشتراك وجيم، ما تنسوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد.